مليحة باش نفصلوا السوق مليح. العذاوري ونبيله، روحي جيبي لنا الامانة. هاد الهضرة مليحة. حيدك. هيا. انا عندك ما دخلك، انا هذه مفاجاة دايرها للناس اللي ايه، الناس اللي تعمل. رد بالك واحد فيكم يتكلم معايا والله يكلمني والله يقول لي حاجة خارجه القانون، والله غير ندور عليكم دوره تاع الصح. هاني نقولها لك، ما يهدر فيكم حتى واحد، وواحد فيكم ينحي les gants، واحد فيكم ينحي les gants من يدو ناكلو. بسم الله. بسم الله، ها. الدجاج الحاج. حط les gants تاعك وجبد. هذو الدجاجات ياكلوهم ثلاثة وثلاثة ما ياكلوهمش. اللي يخدم يستاهل واللي ما يخدمش يقعد ثم. يا اخي كنا معاكم. كنت معايا؟ وشكون هضر لي مقبل؟ الله يسلمك. لا لا، mais انا والله غير كنت معاكم. انا نقول لك حاجه، الدجاج هذا خير. قال لك يقلع وكاين عليكم. ما ما شوي اللي تحبيه انت. خدمت. قولي لي انت على الجمر. اقلع عليكم. شوف، ما تمسش، خلي les gants تاعك كيما راهي، والله ما تدخل فمك اللقمة. لا، راك تحلف عليه. راني قلتها لك. غير جنيح، غير ما جنيح. كانش. شوف، اقعدي قدم العذاوري من ساميني. لا، هما ياكلوا الدجاجات الكل. ما درنا. سمي بسم الله، قدمي، امشي لهيه، ما تاكلهاش. انا حالف، انا اللي شريت وانا اللي جبت، اللي mérité ياكل الدجاجه. شوف، هذا نقى، دوك ينقي كرشو، انت ما نقيتش تروح مازال يسنوا فيك سجرات وحجرات. ما نشفكش الحاج. شفني يا واش حاب تاكل؟ ما قاعد لي. ما نقيتو ما خدمتش قبل. والله لا نقيت. والله غير كان يخدم، والله غير كان يخدم. اسكت انت بركة ما تهرجني. خليني رفدت جوج بورسات، جوج كراتين صغار كيما هكا. ساشيات. صلاح. فارغين. واه، على حسب الصحة. يمكن انا ما كناش معاهم. ماشي حرام، وعلى حرام كي كنتوا نقاو وسقموا حاجة ما مسيتوها، الحرام كون الحاج خدمتو. كيف انا هازه المصلحة ونجر نجر نجر. تبغي نحلف لك؟ تبغي نحلف لك الحاج؟ Tout travail mérite poulet, salaire et poulet.